وزي ما وعدتكم في الفترة الأخيرة إن أنا هتكلم على حسابات بنكية محدش كتير على اليوتيوب اتكلم عنها، والنهاردة هنتكلم على واحد من أفضل الحسابات البنكية في مصر واللي هتقدر تربطه بأدسنس بسهولة، لأن السؤال ده جالي في الفترة الأخيرة كتير جدا. وهتقدر كمان تعمل منه حساب بالجنيه أو حساب بالدولار، وتقدر تربطه بحسابك في بنك بايونير أو بنك وايز. تعالوا بينا نتعرف على إيه الحساب ده وإيه مميزاته وإيه عيوبه. انتظرونا بعد الانترو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاكم أحمد خضر، وقبل أي شيء إن شاء الله في الفترة الجاية في خلال الكام يوم الجايين هكلمكم على خطة القناة في الفترة الجاية، لأن في مفاجآت كتير جدا وفي سلسلة جاية هتفيدكم كتير جدا. إن شاء الله هكلمكم بمنتهى التفصيل عنها في الفيديو الجاي. تعالوا بينا ندخل على الحساب البنكي الرائع اللي هكلمكم عليه في الفيديو ده، وهو حساب التوفير من بنك HSBC. وهو واحد من اشهر البنوك العالميه، مش في مصر بس في العالم، ويمكن اشهر من بنك CIB اللي اتكلمنا عنه في الفتره الاخيره. وشروط فتح حساب التوفير من بنك HSBC سهله جدا. هو مبدئيا البنك ده ليه حسابات كتير جدا، منها جاري ومنها توفير، بس في الفيديو ده انا هتكلم على حساب التوفير منه. اول حاجه هو محتاج منك بطاقه رقم قومي او جواز سفر، طبعا ساريين المفعول لو انت مواطن مصري. اما لو انت مواطن اجنبي فمش هينفع معاك غير الباسبور. محتاج منك اثبات اقامه، يعني فاتوره ميه او فاتوره كهرباء او فاتوره تليفون في اخر 3 شهور، وممكن كمان ينفع عقد ايجار للمكان اللي انت قاعد فيه. مفردات مرتب او HR ليتر او اثبات دخل من الجهه اللي انت شغال فيها. طبعا معظم البنوك المصريه بتطلب الموضوع ده. طبعا في فتره في كل سنه بتبقى اسمها فتره الشمول المالي، واللي تقدر تفتح فيها الحساب البنكي في اي بنك بدون اثبات دخل. لكن حاليا احنا مش في الفتره دي فهتحتاج اثبات دخل. وبما ان السؤال ده جالي كتير جدا في الفترة الأخيرة، فيا سيدي أنت محتاج ورقة من أي مكان إن أنت اشتغلت فيه ومختوم بختم المكان ده. مش شرط تفاصيل المرتب بتاعك، هو بس محتاج إن أنت اشتغلت في المكان ده، ومحتاج الختم بتاع المكان. وطبعا عشان تفتح حساب التوفير في بنك HSBC لازم يكون عمرك أكتر من 21 سنة. هكلمكم إن شاء الله في الفترة الجاية على حساب الشباب المميز جدا من البنك ده، لكن الحساب اللي أنا هتكلم عنه في الفيديو ده هو الحساب بتاع الناس اللي أكبر من 21 سنة. وحد أدنى رصيد للحساب ده هو 10000 جنيه، يعني لازم الحساب بتاعك يكون فيه 10000 جنيه عشان ما فرضش عليه غرامه. طبعا هو ده عيب بالنسبه للحسابات التانيه، بس تعالى اكلمك على المميزات التانيه اللي هتغنيك اصلا عن موضوع ال 10000 جنيه ده. طبعا انت ممكن تحط بدل ال 10000 جنيه دي 2000 دولار امريكي او ما يعادلها من اي عمله اجنبيه رئيسيه اخرى، سواء اليورو او اي عمله تانيه. رسوم فتح الحساب بسيطه جدا وهي 30 جنيه. اما لو اتكلمنا على شروط حساب التوفير في بنك HSBC لحساب الشباب، وده اللي هنتكلم عنه في فيديوهات جايه، بس هو الفرق بينه وبين الحساب ده هو ان انت عمرك يكون اقل من 21 سنه، وان انت يكون عندك خطاب موجه من الجامعه او من اي حته، مدرسه، معهد، ان انت طالب فيه. بالنسبه لمميزات حساب التوفير، ان فروع البنك بتاعت HSBC منتشره في معظم المحافظات، والحساب ده بيديك رقم دولي من نوع ايبان، واتكلمنا عن الموضوع ده قبل كده. وتقدر كمان ان انت تفتح حساب شباب مجانا مع الحساب ده. يعني انت مثلا لو اب او عائل لاسره تقدر تفتح حساب ملحق بيه بل حد من اخواتك الاصغر منك او لحد من عيالك يبقى اصغر من 21 سنه، وهيبقى مجاني، والبطاقه بتاعته كمان مجانيه. ودي طبعا من مميزات. مصاريف بسيطه جدا لفتح الحساب زي ما قلنا 30 جنيه. مصاريف اداريه بسيطه جدا شهريا حوالي 10 جنيه. واعلى عائد حساب توفير للشباب في مصر وهو بيصل ل 7% سنويا، واكلمكم عن الشريحه دي بالتفصيل في الفيديو ده. طبعا الحساب ده بيديك قبول عالمي، وطبعا مفيش اي رسوم لتوصيل البطاقه لمحل سكنك. يعني انت مجرد ما تطلب البطاقه اما تيجي تفتح حسابك هيوصلوها لك لحد باب بيتك بدون اي مصاريف. تقدر طبعا تربط الحساب ده زي ما قلنا في بدايه الفيديو سواء بالجنيه او بالدولار بجوجل ادسنس بدون اي مشاكل، وامكانيه برضو تربط ببنك بايونير. يا ريت لو انت وصلت للمرحله دي من الفيديو وبتتابعنا حالا تكتب لنا في كومنت دلوقتي انت بتتابعنا من انهي دوله، وايه الفيديو اللي انت عايز الفتره الجايه، وانا ان شاء الله هعمله لك مخصوص. حاجه تانية مهمه جدا وهو ان الحساب ده بيديك بطاقه خصم مباشر من نوع فيزا كارد مش ماستر كارد، ودي طبعا قبولها اوسع من الماستر كارد. للامانه
وعشان الحياديه التامه انا ما جربتش البطاقه دي مع الباي بال، بس حتى لو ما نفعتش معاكم فانتوا عندكم كذا بطاقه، اتكلمنا على كذا بطاقه في القناه هنا، تقدروا تدخلوا تبصوا على الفيديوهات دي. تعالوا نتكلم على ارباح حساب التوفير للكبار وللشباب بالبنك ده. مبدئيا كده انا زي ما قلت لكم ان اعلى ارباح عائد حساب توفير شباب في مصر، واللي هو لو انت حاطط مبلغ اقل من 20,000 جنيه، لو انت شاب اصغر من 21 سنه وحاطط مبلغ اقل من 20,000 جنيه، فالعائد السنوي بتاعك بيصل ل 7%. ومفيش عائد في مصر في اي حساب شباب في مصر بيوصل للعائد ده. طبعا بالنسبه للشرايح اللي قدامكم، فانت لو جيت اتكلمت على حساب التوفير العادي اللي هو انت اكتر من 21 سنه فاقل من 20,000 جنيه، فبيصل لحوالي اقل من 1%، وبرده ما بين ال 100,000 لنص مليون في 1.75%، وما بين نص المليون 2.5%. ودي طبعا شرايح يمكن ما تحسوش ان هي عاليه جدا. طبعا انتوا عارفين ان حسابات التوفير تكاد تكون العائد بتاعها بسيط جدا، لكن النقطه المحوريه واللي اقصدها ان عائد توفير الشباب من بنك HSBC اقل من 20,000 جنيه مصري بيوصل ل 7%، وده طبعا مميز جدا لاي شاب عايز يفتح حساب في البنك ده. بالنسبه لخصائص بطاقه الخصم المباشر اللي زي ما قلنا ان هي فيزا بلاتينيوم، ان هي ليها قبول عالي جدا، ان طبعا الامان فيها عالي جدا. المشتريات بتاعتك بالبطاقه دي ممكن تصل ل 30,000 جنيه يوميا، طبعا ده رقم محترم جدا من اي متجر دولي يحمل شعار فيزا، وتقدر طبعا تعملها اونلاين براحتك خالص، وتقدر تسحب لحد 20,000 جنيه يوميا. طبعا تقدر تظبط الحدود دي مع البنك لو خايف على الفيزا بتاعتك. بالنسبه لعيوب حساب التوفير زي ما قلنا ان حساب البنكي الحد الادنى للايداع فيه هو 10,000 جنيه، وده رقم يعني كبير بالنسبه للبعض، لكن طبعا احنا زي ما قلنا في مميزات تانية كتير جدا. وطبعا هو البنك ده للاسف فروعه مش كتير جدا على مستوى القرى والارياف، يعني من الاخر كده الحساب والفيزا دي هيغنوك عن اي حساب بنك تاني. تقدر زي ما قلت لكم تفتح حساب شباب ملحق بيه هيبقى معفي من المصاريف. نسيت اقول لكم ان المصاريف السنويه بتاعه البطاقه هي حوالي 40 جنيه، وده برضو رقم بسيط جدا. ويا ريت لو انت اول مره تزورنا في القناه تعمل لنا لايك وسبسكرايب. شكرا جدا يا جماعه على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.